اهلا وسهلا باحلى متتبعين قناتي. كدايرين خواتاتي وصحاباتي وخوتي الميمات الغاليات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير بأتم الصحة ان شاء الله. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو اليوم ان شاء الله روتين جديد، فيديو جديد. قبل ما نبداو ب la vidéo نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا غادي نشارك معكم الروتين ديالي، شنو غندير فيه من الصباح حتى العشية. المهم شاركت معكم الفطور ديالي المتواضع. خديت المهم كويس ديال القهوة، درت الحليب، درت فيه نسكافيه وزيت العود وفرماجه اللي كنحماق عليهم. هنايا ضفت ليهم هذيك اللحسه الصحراوية، كندير واحد شوية، درت فيه غير شوية زيت العود، ما كثرتش فيه بزاف، خليته بحال هكا. ملي كنبغي نفطر الصباح كنخلطو مع زيت العود والفرماج وكناكلو مع المحراش. عرفتي راه كيجي واعر، كيجي كيحمق. انا بعدا كنحماق على الزيت العود والفرماج في الصباح مع اتاي مسوس. المهم اتاي مسوس ما بقيتش كناكلو بزاف مع فقر الدم، كنشرب غير الحليب، اكثرية الحليب هكا مع النسكافيه. المهم فطور زوين وفطور صحي. المهم كل واحد راه عنده خير في دارو، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. صافي غادي نفطر. هنا كملت الفطور ديالي وجمعت الدار، ما بغيتش نشارك معكم جميع ديال الدار وغسيل ديال المواعين، دائما كنشارك معكم داكشي. المهم هنا غادي نشارك معكم وجبة غداء اللي غادي ندير لولدي، فكرة للغدا ممكن تستافدوا منها. هنايا شديت شوية ديال الكفتة ديال اللحم، درت معاها التوابل، درت معاها شوية ربيع، شوية ديال الزيت صافي، ودرتها على شكل كويرات، وغادي نديرها في المقله حتى طيب. هنايا عندي هاد الخبيزات ديال الساندويتش، دابا نشاركهم معكم ان شاء الله. كنت عجنتهم وجنت بزاف، درتو في congélateur، وبحال هكا ملي كنبغي الصباح ندي ولدي للمدرسة كندير ليه ساندويتش الصباح يديه للمدرسة، ولا ساندويتش في العشية بحال هكا مع وقت الغدا كندير ليه هكا همبرغر. كندير ليه كل مرة شنو ندير ليه وسط منهم، كيجيو فنين والعجينه هشيشه، عرفتي كيجيو بحال يعني بحال القطن، كيجيو هشاشين. هادو راه كانوا déjà كانوا عندي في congélateur وما بقاش عندي بزاف، داكشي اللي بقى عندي خرجته صافي. وهنايا الكفيته ديالي من بعد ما قليتها ما كنديرش فيها الزيت نهائيا، مع ملي بديت كنخلط مع التوابل درت معها قطيره الزيت صافي. هنايا قطعت هذوك les sandwichs على زوج ودهنتهم بالجبن، جبن ولا فرماج ولا داك المايونيز اللي عندكم، انا درت غير الجبن متوفر عندي. درت هنايا الخس ودرت دوائر ديال المطيشه، المهم شكل ديال الهامبرغر. المهم درت بداكشي اللي عندي صافي. وهذاك المربعه درتها لسليمان، والدايره درتها هي سميتها الاميرة بنت اختي. المهم درت ليهم الغديوه ديالهم، كل مرة شنو كنوجد ليهم. فكرة للغدا زوينة. وهذوك الخبيزات ديال les sandwichs راه كيجيو كيحمقوا، عرفتي العجينة خطيرة، الا درتوها غتبقاو معتمدين عليها، ما عمركم غتستغناو عليها. تقدروا ديري بها جميع الانواع ديال البريوش، ديال بحال هكا المملحات. المهم انا اليوم درت بها الطوست، جا واعر واعر واعر، عرفتي بحال ديال الزنقة وحسن من ديال الزنقة. بهاد العجينة ان شاء الله غنشاركها معكم، وكنشكركم بزاف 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 خواتاتي على التفاعل ديالكم مع الفيديو الروتين الاخر اللي لحت لكم. طلبتكم وما رديتوهاش ليا في وجهي، شكرا لكم بزاف، تفاعلتوا ليا مع الفيديو وراه طلع شوية في المشاهدة، اللهم لك الحمد. انا بغيتكم تبقاو دائما تدعموني في قناتي، وغنبقى نحط لكم بزاف الروتينات هكا وفيهم شهيوات اقتصادية للمدرسة وافكار للمدرسة وال goûter للوليدات ولا للكبار. المهم داكشي اقتصادي ديال الناس دراوش. المهم ان شاء الله غادي نشارك معاكم كلشي. شوفوا هاد الساندويتشات كيفاش جاو، همبرغر كيفاش جا ديال الدار، ما كاين ما احسن من ماكله الدار، من احسن نصايبوا لوليداتنا ماكله الدار احسن من الزنقة، ونوعوا ليهم ونحاولوا نشكلوا ليهم ونزينوا ليهم الطبق اللي غياكلوا فيه باش ياكلوا لينا، وبالصحه والراحة وليداتكم حتى هما. المهم ملي ساليت الماكلة ديال ولدي، حيت كنت غير انا بوحدي، المهم كليت معاهم شوية. غتجي عندي لوسي في العشية، مرت لوسي عفوا، مرت لوسي في العشية، وغادي ندير طويجين في العشاء ان شاء الله. درت شوية ديال اللحم، كان باقي عندي ديال الغنمي صافي، درت شوية البصله، شوية البزار، شوية سكينجبير، شوية الملحة، درت شوية ديال التحميره. المهم الطويجين غنخليوه للعشاء، غادي نتعشاو به. وكان هاد الروتين كان يعني غير في الكوزينة، شنو غادي نوجد في الغدا، في العشيوه. شنو درت في ال goûter. المهم كنتمنى يعجبكم هذا النهار ديالي كيفاش غيدوز. المهم كنتمنى تبقاو متفاعلين معايا وتبقاو تشجعوني. كنتمنى لكم نتوما النجاح في حياتكم، والله يسهل عليكم في اي حاجة. اللي كيتمنى شي حاجة الله يحققها ليه، والله ينجح لكم وليداتكم، واللي باغي يمشي للحج الله يعطيه شي حجه يا ربي امين. المهم حنا ما كنطلبوا منكم حتى شي حاجة، غير تعاونوا معنا غير في القناة، غير ب les likes وبال partage. واللي ما عمره ما دخل قناتي اول مرة كيدخل يدير لي abonner باش دائما يوصلوا الجديد ديالي ويشوف فيديوهات جداد اللي لحتهم. المهم هنايا من بعد ما تقلى ليا اللحم مزيان، شديت خيزو قطعته دوائر من التحت وحطيت عليه اللحم من الفوق. هنايا شديت بطاطا الحلوة والبطاطا عادية قطعتهم حتى هما وستفتهم كاملين، يعني غندير طاجين مغربي صافي. هنايا شديت الكورجيطه حتى هي قطعتها على هذا الشكل وستفتها. المهم راه كيجي زوين فيه بطاطا حلوة وبطاطا العادية وال courgette. هنايا شديت مطيشه قطعتها على شكل مربعات ودرتها من الفوق، يعني جا بحال شكل الطاجين السوسي، هو راه طاجين مغربي عرفتي كيجي فن. وهاد الطاجين اللي كيكون الطاجين ديال الطين كيكون ممزلج ما حتى شي حاجة، كيجي الطياب فيه واعر صافي. من الفوق درت شوية الملح، شوية البزار، شوية التحميره، سكينجبير، شوية زيت زيتون. في الاخر درت الفلفله حارة، انا راه من محبين الفلفله الحارة كنحماق عليها. وفي الاخر درت رشيشه ديال الربيع، وغادي نقص عليه البوطون نخليه يطيب على خاطرو. هنا راه في العشية ديك الساعة 2 صافي. يا اختي يا لاله، شوفوا الحداقه يا لاله اللي فيها شي عكز تتفرج في هذا الفيديو وتنسى العكز، تلوح العكز موراها وتنوض صافي. يا اختي نضت عجنت واحد الطرحة ديال المسمن، درت غير الفرينة والقمح، عرفتي جا واعر واعر صافي. هنايا راه كنت كنصور بيدي. هنايا راه قرصت، درت كويرات خليتهم طرخ واحد شوية، المهم غير شوية وصافي. وغادي نبدا نقرص بمسمنه، حقاش الفرينة والقمح ما كتبغيش كلشي تقرصي هكا وتحطيه غير شوية صافي. نبدا نطيب فيهم حد دغيا وكيطرخاو، ماشي بحال ال force والفينو كتقرصي كلشي وتبداي طيبي صافي. هنا راه كنقرص غير بجوج ثلاثة، كنطويهم بجوج ثلاثة صافي. كنبدا نقرص بالوحدة بالوحدة صافي. هنا راه بديت كنطيب، يعني ناقصه منهم البوطه، بديت كنطيب. وكان وصل وقت ولدي، درت جوج مقلات باش نسربي دغيا باش نمشي لولدي مع 5:30 نجيبو صافي. هنايا كان ناقصه من البوطه وكنطيب فيه جوج مقلات، عرفتي جا فن جا منفوخ. شوفوا كيفاش جا يا اختي، ما شهيتكم في هاد المسمنات، المسمن ديال الزربه الصراحة. هنا راه جات عندي مرت لوسي مسكينه وكان نطيب لها هنا في المسمن، قلت غادي نطيب شوية المسمن، كان زعما ما عنديش لا كيكة لا حتى حاجة، كاين غير الخبز، قلت غادي ندير شوية المسمن. هنا بعد ما طيبته راه جا فن كيشهي، ما شهيتكم فيه وحقكم في الجنة يا اختي. مشيت حطيت المسمن، مشيت جبت ولدي من المدرسة، ومهم شربنا اتاي وبقينا مجمعين صافي. هنا راه في الليل في العشاء صافي، فاش جا راجلي وجا راجلها، هنا راه وجدت العشاء. هنا راه درت السفرجل ما شاركتوش معاكم، عسلتو هاد المرة ان شاء الله نشارك معاكم التعسيله ديالو كيفاش كندير ليه، راه كيجي خطير في المذاق ما تسخاوش تشبعوا منه. غادي نشارك معاكم ان شاء الله في شي فيديو الطريقة ديال كيفاش تعسلوه، كيجي زوين. المهم طاب ليا الطويجين ديالي وجا معسل، ديك المريقه معسله، وتعسل لي هاد السفرجل وصافي. هنايا راه غادي نحطو الفوق فوق بطاطا باش كيعطي واحد الديكور زوين. المهم مريقه ما شهيتكم فيها، مريقه على قد الجهد وعلى قد المستطاع، وكنعرض عليكم كاملين تجيو تتعشاو معانا صافي. بالنسبة لديك ال dessert جابوا العنب، درت العنب، درت الشهديه، المهم حطيت ليهم اللي قسم الله. المهم انا ملي كيبغي يجي عندي شي ضيف راه كنبغي نكبر بيه وكنبغي ما عرفتش شنو نحط ليه. المهم كان هذا هو العشاء ديالنا، كنتمنى يعجبكم الفيديو. مع السلامة حتى الفيديو الجاي.